السلام عليكم الغزالات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يوصلكم هذا الفيديو وانتم في احسن الاحوال، بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير ان شاء الله. كيف كتشوفوا في الصور، اليوم بغيت نتقاسم معكم هذا المسمن، كيجي غزال. هانتوما كتشوفوا بعينيكم كيجي ورقة على ورقة وزوين البنات، كيجي غزال. كيف كتشوفوا راه كيجي فن. المقادير مضبوطة البنات، غادي نعطيكم مقادير مضبوطة. كيجي مورق البنات وغزال، يعني المبتدئات اللي ما عمرها ما درتو راه غادي يصدق معاها، وبخصوص هذا المدور، هذا المسمن المدور اللي الاغلبية كيجيهم صعيب. فبقاو معايا، المقادير مضبوطة والطريقة ناجحة 100%. بقاو معايا نتقاسم معكم المقادير. كيف كتشوفوا هنايا عندي كيلو نتاع الدقيق الابيض، force اللي كنقولوا حنا بالمغربيه force، مع 300 غرام نتاع السميده الرقيقة او الفينو، 300 غرام. انا عندي هاد الكاس كيهز 150 الواحد، هادو غادي نديرهم بجوج. وغادي ندير راس معلقه نتاع الخماره الفورية، راس معلقه لا غير، راس معلقه صغيرة. وكنديروا الملحة على حسب الذوق، كل واحد على حسب الذوق تاعو. وكندير جوج معلقات كبارين معمرين مزيان تاع العسل، يمكن لكم تعوضوهم بثلاثة نتاع المعالق كبار تاع السكر، 3 الا درتو العسل كديروا جوج معالق كبار صافي. وكنخلطو بالماء دافي، حيت دابا البرد، كنخلطو بالماء يكون دافي. وكندلكو البنات، ضروري المسمن يعني دليك باش كيجي زوين وكينجح، وكتجانس داك السميده ولا الفينو، كيتخلطوا مزيان مع الدقيق. مهم انا ضروري كندلك، الا بغيتوش تدلكو كتخليوها كترتاح. انا كندلكها وفي نفس الوقت كنخليها ترتاح. كندير لها الزيت كيف كتشوفوا باش ما تلصقليش، كندهنها بالزيت مزيان، كندهنها بالزيت وكنخليها، كندير عليها هاد ال film alimentaire، كنديرو عليها من فوق منها وكنخليها البنات، خليوها ساعة وكثر. انا خليتها ساعة وكثر، كثر من ساعة خليتها، مشيت كنخدم شغلي وخليتها كترتاح. كندوزو كندير هنايا الفينو البنات، دقيق الفينو مع 15 غرام كاس نتاع الفينو، يعني 150 غرام تاع الفينو مع 15 غرام تاع خمارة تاع الحلويات، وكنوضعها على جنب بها باش منين كنورق المسمن بها، كنورق المسمن هي والزبده. كيف كتشوفوا كيترخى داك العجينة كترخى، نتوما كتشوف كترجع كترخى مزيان البنات. كنديرها كويرات صغيرة، المهم الكويرات كيبقاو على حسب الرغبة نتاعكم. انا درت هاد الكمية هادي نتاع كيلو 300 غرام، درت فيها 12 حبه، يعني درتهم كبارين البنات. الا اللي بغات تصغر كتصغر، انا درتهم كبار باش كنسربي، راكم عارفين. المهم شوفوا كيف منين دلكتها، راه كنوري لكم الفقاعات، يعني من كتعرفوا العجينة زوينة كتعرفوها بديك الفقاعات صافي. مني كنديرهم هنايا درت كيف قلت لكم 12 حبه، كندهنهم بالزيت باش ما كتكونش عليهم واحد الطبقة يابسة، وكنغطيهم وكنخليهم يرتاحوا عاود مرة اخرى على الاقل نص ساعة كنخليهم يرتاحوا. هنايا عندي الزيت باش كنورق، باش كندهن سطح العمل، والزبده باش كنورق غير الزبدة، وتكون الزبدة جيدة وحيوانيه. وعندنا داك الفينو مع الخماره نتاع الحلويات صافي. دهنت سطح العمل البنات بالزيت، وكنبقى كنسرح المسمن نتاعي، كنبقى كنسرحها مزيان. قد ما طلقتوها البنات قد ما يجيكم المسمن مورق وزوين. كيف كتشوفوا كنطلقها مزيان فوق سطح العمل، كنطلقها بالزيت. ومنين كنطلقها بالزيت كندهنها بداك الزبدة، كيف قلت لكم الزبدة يعني حيوانية من النوع الجيد، كندهن بها وكنرش بداك دقيق الفينو مع الخميره، هو اللي كيساعدها باش كتورق، منين كتكونوا كطيبوها كتنفخ، هذاك دليل على انها كتورق من داخل صافي. كيف كتشوفوا كندير داك الدقيق وكنبقى كنطوي. هذا هو السر باش كيجينا الملوي مورق مزيان. كنبقى نطوي ونعاود، هانتوما كتشوفوا ماشي كنطوي غير طويه وحده ولا جوج، كنطوي طويات باش كيجينا. مورق وكيجي بحال الرزيزه كيف كتشوفوا هانتوما. وكنخليها مرة اخرى ترتاح، كنديرها في واحد اللاطه، ما كنلويهاش دابا، كنخليها كترتاح حتى كنكمل الكمية اللي عندي كلها، وعاد كنبدا بهذيك الاولى اللي درت، هي اللي كنبدا بها باش كتكون ارتاحت، كتكون خدات واحد الكمية من الراحة وكتطلق لنا داك العجينة وكتعطينا الطوع باش نخدموها. صافي كنبقى هكا كنورق في المسمن تاعي حتى كنسالي 12 الحبة ديالي كلهم. كنبقى كنطلقهم هكا وما كنكملش، ما كنبقاش نلويهم يعني حتى نكملهم، لا كنخليهم يرتاحوا وكنبدا عاوتاني من الاولى. صافي كيف كتشوفوا الصور كتوضح، نزيد معكم هاد الوحدة هادي باش تشوفوا مزيان. صافي كيف كتشوفوا كندير الزبدة وكنرش بهذاك الفينو مع الخماره تاع الحلويات، كديروا 15 غرام، هي حتى هي كتساعدها باش كيجي المسمن تاعنا كيجي فتي وكيتورق. صافي كنبقى كنلوي، ماشي غير لويه البنات، كيف كتشوفوا لويات يعني بزاف د اللويات. صافي كنلويها وكنخليها ترتاح، ما كنكملش عليها، كنخليها هكذا، كنحطها في واحد البلاطو، كنحطهم كلهم في واحد البلاطو كيف شفتوا هنايا، وعندي شوية فوق سطح العمل. وكنبدا بهذيك الاولى اللي درت الاولى، هي اللي باش كنبدا، لان كتكون هي اللي ارتاحت اكثر. كيف كتشوفوا دابا عاد كنطلقها وكنبقى انا كنورق وانا كنجبد فيها باش كتورق لي مزيان. هانتوما كنزيد الزبدة وكنزيد كذلك الطحين، داك الفينو اللي مع الخميره حتى هو كنرش به، وكنزيد الزبدة وانا كنطلقها وكنجبدها. انا كنطلق ونجبد البنات في الطول باش كتزيد تورق وكتجي زوينة كيف كتشوفوها نتوما. وكنبقى كنلوي دابا، عاد كنلوي ان كترجع طويلة بزاف البنات، وكتبقاو كتلويوها باش كتجي، هذاك هو السر باش كتجينا مورقه وكتجي خيوط، كيجي المسمن ديالنا كله خيوط زوين. صافي وكنبقى كنكمل هكا حتى نكملهم عاود كلهم كيف كتشوفوا. كنبقى انا كنورق وانا كندهن ونرش كنلوي وانا كنرش وندهن بالزبده. صافي ملي كنسالي كيف كتشوفوا كنوضع داك الجوانب التاليين، كنوضعهم في الوسط وكنسد وكنضغط باش كتجينا مدورة، وكنحطوها جانبا. ودائما كنسبقوا من الاول وحنا جايين ما ديك الاولى واللي موراها واللي موراها حتى كنكملوا. ها نتوما كيف كتشوفوا كندير نفس الخدمة اللي درت في الاولى، كنبقى انا كنطلق ونجبد، كنطلق ونجبد باش كتجي منين كنكملوها كتجي داك المسمنه بحال الخيوط، كلها كتجي خيوط، كتجي زوينة، كتجي مورقه وزوينه. صافي وكنبقى كندهن بالزبده، والزبده البنات ضروري تكون ما فيهاش، تكون يعني نوعية جيدة، ما يكونش فيها داك الحليب وداك الشيء، وهذاك الحليب كيضيع، كيعجن الملاوي وما كيجيوش زوينين. كيف كتشوفوا كنبقاو حنا كنلويو وحنا كندهنوا حتى كنكملوا في اللويه البنات. ما تزيروش اللويه، كتلويو وانتم يديك كترخفوا ديك اللويه، ما كتزيروهاش، ما كتلويوش المسمن مزير، كتلويه مرخوف باش كيجبر البلاصة فين منين كنطلقوه كيجبر البلاصة فين كيتورق. كيف كتشوفوا الصور كتوضح. صافي كندير داك الجوانب في الوسط وكنضغط كيف الصور كتوضح. صافي وكنبقى هكا ماشي حتى كنكمل الكمية اللي عندي كلها. ملي كنكمل الكمية كلها البنات كنخليها واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق على الاقل، وعاد كنبدا كنسخن المقله نتاعي ونبقى كنقرصهم ونطيبهم. كيف كتشوفوا كنبدا من الاولى، هذيك الاولى اللي صوبت هي باش كنبدا كنقرصها وكنطيبها. وفي الطياب البنات كتلاحظوا الا كان كيتنفخ لكم المسمن في الطياب عرفوا راه كيتورق وغادي يجيكم زوين، والا ما تنفخش عرفوا راه يعني ماشي النتيجة ماشي مرضية. ها انتم البنات انا كندير 2 مقلات باش كنسربي، درت 2 مقلات باش دغيا نسالي. ها انتم شفتوا البنات كي كيتنفخ، كنقرب لكم باش تشوفوا. هانتوما انا كنصاوب لكم بدي باش كتشوفوا، حيت ما الكاميرا ما كتبينش مزيان. منين يكون كيتنفخ لكم هكاك عرفوه راه يعني طريقه راها ناجحة، وعرفوا بان راه كيتورق. صافي كنطيب هكا، كنبقى كنقلبوا البنات غير كيتشد في راسها، كنبقى كنقلبها وكنبقى كنقلب وندور هكا المسمنه في المقله، كنبقى كندورها باش كطيب من الجوانب كلهم. صافي كنبقى هكا حتى كنكمل الكمية اللي عندي كلها. وها النتيجة البنات كيف كيجي كله خيوط. هانتوما كتشوفوا كيف كيجي، انا نقطع لكم وتشوفوا كيف كيجي غزال غزال البنات. غير جربوا هذه الطريقة راها كتجي روعه، والمذاق كذلك، وما كيضرش البنات، كيضرش اللي عندها المشكل مع المصاران ولا، راه ما كيضرش. كديروا داك شويش نتاع الخميره، نتاع الخميره الفورية، راه ما كتضرش. شوفوا البنات، شوفوا شحال كيجي زوين، كيجي كله خيوط. فهكذا كنكونوا وصلنا لنهاية الفيديو. كنتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب نتاعكم، تعليقاتكم ولايكاتكم كتحفزني وكتدعمني. وشكرا لاي وحده دارت تعليق، دارت like، كنشكركم من كل قلبي. ومرحبا بالبنات اللي دخلوا مجددا للقناة، الف مرحبا بكم، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.